مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم زوموتو. الجيل الثامن ديال BMW Série 5 جديدة دخلات المغرب وكتمهد طريق العصر جديد من التنقل. سيارات ال berline الالمانية اللي تبعت منها اكثر من 10 المليون وحده في العالم من الانطلاق ديالها في عام 1973 و 8500 وحده في المغرب. وبالاضافة للديناميكيه ديالها والابتكارات الرقمية اللي كشفت عليها، كتميز سيارات السيدان الالمانية بمحركات كهربائية بالكامل، ومتوفره ايضا بمحركات hybrides rechargeables، محركات essence وديزل اللي كتجيب تقنية hybridation légère 48 فولت. Série 5 جديدة صبحت اكبر واوسع من génération القديمة، الشيء اللي كيمنحها مظهر متميز وديناميكي. المقدمة ديالها كتجيب calandre BMW متوسعه و des phares LED متميزة، profil ديالها كيبان رياضي مع خط مرتفع وممرات متوسعه. بالنسبة la face arrière جات بشكل عضلي مع مصابيح خلفية وفوقيه بتقنية LED. التصميم الداخلي دائما اكثر فخامة ومتسع اكثر مع مواد عالية الجودة ولمسات دقيقة. ال cockpit موجه من جهة السائق مع شاشة BMW Curved Display كبيرة ومنحنية اللي كتجمع المعلومات ديال لوحة القيادة ونظام المعلومات والترفيه. اما ال volant جا بتصميم جديد بجزء سفلي مسطح. Série 5 جديدة متوفرة بالمغرب مع مجموعة واسعة من محركات البنزين، الديزل والمحركات ال hybrid القابلة للشحن، ومتوفرة أيضا بمحرك كهربائي 100%. محركات البنزين والديزل مجهزة بتكنولوجيا التهجين الخفيفة 48 فولت اللي كيقلل استهلاك الوقود والانبعاثات CO2. النسخة الكهربائية بالكامل BMW i5 متوفرة في نسختين: i5 M60 xDrive بقوة 601 حصان، ونسخة i5 E40 Drive بقوة 340 حصان. نظرا لشدة التضخم اللي كتعرفوا بيئة السوق، كتبقى الأسعار ديال BMW Série 5 جديدة في المغرب معقولة، واللي كتبدا ب 577 ألف درهم. جميع الأثمنة والتفاصيل ديالها غتلقاوها على موقعنا moteur.ma.